اهلا وسهلا فيكم يا من لبنان جيتونا. شرفتوا ديارنا وانستونا. ان شاء الله بيرجع لبنان حلو اكثر مكان. عم نروح نزوركم مثل ما زرتونا. اهلا وسهلا. اهلا بكم اهلا بكم. اهلا وسهلا فيكم واللي جابكم. لك اذا كان انتوني جلابكم. هيجي الف عوافي مثل ما جابكم. اول شيء اهلا وسهلا فيك انتوني. انا جورجيا هون صاحب المحل بايكتن بروث. نحن هون فتحنا المحل لانه بدنا نطعم العالم اكل لبنانيه وبدنا نشوف انه المحبه تبع لبنان. كثير محرج هذا السؤال. منقوش وين هون او بحدث جبه؟ دايما طيبين بس اكيد انا بحبها بالحدث اكثر. اوه ماي جاد. لك انا منطوره سعد من حدث الجبه شمال لبنان. انا صار لي 44 سنه بهالبلد بس اذا بضل 144 سنه بضل لبنانيه. بضل بحب لبنان. بضل حبره على لبنان. ونحن اللبنانيه وين ما بنروح ببلاد العالم بنفرجي الغرب عاداتنا اكلنا كيف نحن عايشين جدودنا واهلنا. ولهالسبب نحن هون بهالمحل عم نعمل المناقيش. جانيت بوحنا من شكا وعم بعمل لك هلا صحن من ماماز بريكفاست منقوش بريكفاست. Hi Anthony, welcome to Baked and Brewed. أهلا وسهلا فيك. أنا أمه لجورجيا صاحب المطعم ونحن كثير مبسوطين فيك. اليوم رح نعمل لك أحلى بريكفاست من all the cooks here. كأنك رح تاكل أكل من البيت I love is in it. المحبة تبعنا بقلب الطبخة رح تحس فيها كثير رح تنبسط. صار لكم 30 سنة 40 سنة باستراليا 43 سنة 43 سنة. صار لك 30 سنة باستراليا. بعدكم تدخل لبناني؟ إيه. يعني إذا بستحلي صحن رزعة دجاج اللي بدك اياه. ورق عنب اللي بدك اياه ايفن غمي ومصري. اوه اطلب وسمي اكل اللبناني محسوبتك تعمل. لك في احلى من هيك جامعة؟ يا. لك ما في منكم عن جد ما في منكم. ركبوا لي الطاولة اللبنانية 100% الوانها بتفتح القلب. الكلمات بعضهم هن زيتهم يعني سليق الكعكة مع جبنة الزعتر روعة من روعة. عن جد من ساعة الاستقبال صار وقت اقعد وندوق. طلعوا شو هالكعكة، طلعوا سماكة هيدي الكعكة، الزيت اللي عم بلمع من فوق، السمسم المحمص، تحميصة من تحت. طعمة طرابلس بسدني. بتفبركوا اللقمة السحرية مع لبنة وزيت زيتون وهيدا أرخص تيكت تيردكن على لبنان بكاتش. بست فور لاست المنقوشة اللبنانية بألوان لبنان، ألوان العلم، اللفة اللبنانية الأساسية، الزعتر، لبنة، خضرة. كتير انبسطت عن جد. بيكت اند برود هو شوي الاسم يمكن بفكر انه هو محل قهوة، أكيد عندهم قهوة بس عندهم نفس لبناني، عندهم ستات لبنانية، عندهم تاريخ لبنان، عندهم فايب بياخد العقل. بتجوا لهون على اساس 5 دقائق ترويقه وبضلني ماشي ما عبالي فل وعبالي اقعد ساعات. شي بيرسم البسمة على الوجه وهيدا منقوشة للطريق. بحلقة ساندويش واتمشى مثل بيبو. كتير حلو الجو جوا، الستات بتفتح القلب عن جد. حسيت حالي بالضيعة. مش معقول حسيت حالي بالضيعة. كل الجنريشنز في 3 جنريشن يعني في الست البنت والابن وبيستقبلوكم على لقمة فعلا فيها حب فيها غرام فيها باشن فيها نفس تاخد العقل. بعتقد هيدي السفرة فينا نسميها السفرة يلي كل شيء توحمت عليه صار. يعني من اللي صاروا بملبورن الصبير اللي اكلته
وطلع على بالي اكس بنديكت. ما بعرف كيف عرفوا انا بحب الاكس بنديكت. يلي ما معود بعد على فكره، اكس بنديكت هي توست يوجولي انجلش مافن على وجهها او سالمون او هام او سبينتش، عليها 2 بوتشد ايج كتير مهمين يكونوا صفارهم عم هيك فلوينج، عليهم صوص هولنديز فيها اسيديتي، فيها حامض تنعمل او من ليمون او من فينيجر، وسموكت سالمون يكون مزبوط فاتي. شو هالميكس؟ قرشة الخبزة، الريتشنس تبع السمو، الهولنديز اللي فوق مع البيضة اللي عم بتنقط صفارة، يعني هلا عنده. You won't understand قديش هذا الشيء عظيم. إن بتحبوا البيض أو ما بتحبوا البيض، إذا مش أكلين أكس بنديكت عم تراوحوا حالكم كتير. شيء مش معقول. Imagine، بعتقد الصورة بتحكي عن حال. Imagine افوكادو، عنا الجبنة موتزاريلا بسموها ستراتشاتيلا يلي هي الموتزاريلا اللي كتير دايبة كتير مية على طعمتها حليب، بندورة، خبزة محمصة، وبالآخر رشة زعتر على الوجه. Imagine، بس imagine. I need some privacy لأن هذا الشيء بجلغم، فنوقف وقفة مع الإعلان وبرجع لكم بعد شوي. الخبزة القرشة خبزة بتاخد العقل. Very nice quality European flavors and standards. بندورة طعمتها تبع بندورة. افوكادو richness. أهم شيء بهالساندويتش شو؟ الزعترات على الوجه. رائع. Like guys, usually we cook our pizza in a wood fire oven, the original one. I know you know pizza born in Italy. We usually cook our pizza between 400 and 450 degrees. The pizza is going to be cooked in maximum 90 seconds. شو بحب هاللهجة الطليانية الإنجليزية. وخبرته خبرية كتير حلوة. خبرته أصول البيتزا، خبرته كيف إنه من 3000 سنة في واحد إيطالي طلع على لبنان وشاف المنقوشة الزعتر، طلعت الفكرة إنه يشيل الزعتر يحط بندورة ويعمل فيها بيتزا. ما بعتقد عجبته الفكرة كتير. ضروري اعرفكم على كريس اجى مع كاميرته واغراضه اليوم على بكره، شافنا عم ببرم، بعت له مسج قال لي ان جاوبتنا او ما جاوبتني انا رح اجي ساعدك ساعتين. Thank you so very much. Anytime. And Welcome to Sydney. thank you. أكيد ضحكوا جد بلش وبفعالية تامة طبعا مع كل اللي عم يسمعونا ويشوفونا صوت وصورة أيضا عبر صفحتنا الرسمية. اليوم مميز جدا جدا جدا. مش رح نبقى بأستراليا اليوم، رح نروح على الضيعة، رح نروح على المناطق، لأنه ضيفنا كتير مميز، لأنه شاب لبناني أصيل حبته الشاشة وفرض حاله بشمولية عمله يلي انتشر من ضيعة لضيعة، وأيضا من منطقة لمنطقة ومن بلد لبلد، ونشر ثقافة جديدة نكهة ضيعتنا ومجد تراثنا، وأيضا تعتبر الخطوة الأولى السياحية الجديدة على مستوى البرامج بلبنان. دكتور أنتوني رحيل المالك لكل أدوات هالمرحلة المتنقلة وطبعا الناجحة ويمكن الشاقة ببعض الأوقات. خلينا نقول صباح النور، مرحبا على الطريقة اللبنانية. هلا فيك. ريحة الضيعة بقلبهم يا أنطون. قلت لك يا أمي طلعت على جبل البلوط من يومين حوشتلي زعتر، وهيدا زعتر يا أنطون من الضيعة. وأجبت لك يا أنطون زيتون. انت طلعت لعنا وشفت الزيتون اشو طيب فوق منه طيب؟ الله. ايه كمان جبت لك زيتون. شو هالانترفيو؟ مزح، ضحك، ايموشنز. واو وات الانترفيو. وان شاء الله اكون عم بقدر قد ما بقدر فوت على قلوب الناس، بيوت العالم، على السوشيال ميديا للشباب، على يوتيوب، على الاي ام، على ساتلايت، على فيسبوك، تا هيك نرجع عن جد، نرجع كلنا سوا كلبنانية نكون مع بعضنا ايد بايد. وانا ماني شايف الا الخير لبلدنا، بس لان رح نرجع نضب على بعضنا تنلاقي حلول لكل مشاكل عنية.
تحيات أهلا وسهلا فيك يا حبيب القلب أنثوني. أنا اسمي محمد إسماعيل، صاحب مطعم زحلة بساري هيلز سيدني أستراليا. صرنا هون عم نشتغل هون على 6 سنين بسيدني أستراليا. أنا من جنوب لبنان، من بلد اسمه يعطر، من قضاء بنت جبال. إلي أبي راشد من ميروبا لبنان، صار لي 3 سنين هون. جوزيف جبرايل من جبلية الشمال، قضاء صغارته. لي 45 سنة بالبلد وعشي 30-40 سنة الله أعلم. ونحن بنشتغل بزحلة ولنا الشرف نشتغل بزحلة. هلا خليني اسال سؤال، انبسطت فيك قد الدنيا انا حسيت لبنان فيك. الشوارب اجوا معك لهونيك؟ لا، الشوارب ركبوا هون تتذكر لبنان؟ ركبوا هون لن 30 سنة. واحد بيجي لعندك بياكل لقمه لبنانيه تقليديه قديمه مثل ما كان بيك وامك يعملها 100%. حبيته وحبيت ضحكته وتعرفنا على بعضنا من 3 دقائق. حبيب قلبي أنتوني. صرنا 18 سنة بنشتغل بلبنان. أخذنا قرار جينا فيه على زحلة على سيدني لحتى ندوق الجارية اللبنانية أطيب أكل ونفرجيهم الإكسبيرينس اللي معنا إياها كلها سوا. الكوزين اللبناني قليل عالم اخذته تو انذر ليفل. الكوزين اللبناني قليل ما حسيته فاين دايننج غورمي ميشلان ستارد ابروتش. الكوزين اللبناني هي كوزين فيها مزبوط 100 صحن، بس تاكل بايديك وهيك وعجقه والصحون كلها فوق بعضها. بيفتح القلب انك تفوت على محل، من الديكور للطاوله للبرزنتيشن تبع الصحون لشكل الصحون لتركيبه الاشياء فوق بعضهم للدرينك اللي هو عرق معتوت، تحس حالك بغير محل. واكثر من هيك بتقدر تفرجي النو هاو تبع اللبناني، ما بعتقد في اكثر من هيك. فعن جد شيء بيفتح القلب. أهلا وسهلا فيك. نحن فخورين إنه أول شيء جيت على أستراليا، فخورين إنه مبسوط بالمطعم ومبسوط بالأكل. انبسطت كثير بالاكل بعد ما يعني بعدنا مبلشين. الجبنه، القرشه الصغيره، لذه الاشياء، طعمه البيت، عن جد شيء بيفتح القلب. قالوا لي تعال زحله بس ما كنت عارف الحاجه هون. أهلا وسهلا. feeling proud. أنثوني 46 سنة، محافظين على اللغة العربية. إيه انا بزحله او بصغرته؟ باثنين. أنت بلبنان هلا هون. هاي أنتوني، التقينا فيك بلبنان أكثر من 10 مطاعم، وشو حلو القدر نرجع نلتقي فيك بأستراليا. أهلا وسهلا فيك. ما وقفت كبس شتي، ومش هيك نقط مي، لك شتي الارض في عليها 3 سم مي. ففيني طمنكم واقول لكم انه كل الحرايق يلي كانت موجوده باستراليا انطفت اول ذا واي. طيب من كفر برمي زحله كثير انبسطت عندهم، انبسطت هيك بالابروتش بالكلاسينس تبع الطاوله والشفيه بالمطبخ. عن جد ما بعرف هيك بياخذوكم على لبنان بتحسوا حالكم بالبيت. من هون بنكفي على محل اسمه جراوندز اوف الكسندريا، كثير مشهور، كثير كبير، فوته حلوه. ليتس اكسبلور. أنا اسمي منيرة سعد. My book is called Mom's Mediterranean Kitchen, and I'm trying to influence the Lebanese in Australia with our cooking and our simple way of cooking.
شو هالمحل. اصحابه اللبنانيه كتير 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 حلو، تقطع من محل لمحل، من مطبخ لمطبخ، من اوضه لاوضه، والوان ونيون وعجقه وصور، بياخد العقل. شتي مش عم بقدر اعيش الاكسبيرينس مثل ما هي، بس ما فيني اقول لكم قديش مبسوط. سمك الخبز كل شيء بينعمل هون، الخبز، ساور دو، لحمه، الكوفي and so on and so forth. Wow. And here comes the question. كيف بياكلوا هالشيء؟ قطع 10 دقايق وما لقيت كيف بياكلوا هالشيء، فرح شوف قديش بيفتح تمي ونجرب. My kind of street food, gourmet touch, under the rain, and I'm flying over the rainbow. What are we doing, Anthony? ما لقيت نابكنز فعم غسل ايدي على الطبيعة. What about your mouth? You got sauce all over you. Oh my god. Help! Help! This is what I used to do to my children. الاهتمام اللي عم حسه بسيدني بياخد العقل، واليوم الست مورين ست كثير عظيمه اخذت نهار كامل تتبرمي. I'm really honored to spend the day with you. نحن I'm proud. أنا اللي I can't believe إنه we're spending it with you today. خبرين انت من وين؟ أنا من حصرون حبيبة قلبي، حصرون من جوزة من راس بعلبك. صورت حلقه بحصرون وصورت حلقه براس بعلبك، يعني اثنيناتهم لازم يكونوا كثير بسطوكم. كثير بسطنا، يعني وقت اللي بتروح على حصرون وبتشوف where are you going lady sorry، وقت اللي بتشوف الحبايب ابونا بحصرون بيكون ابن خالتي، وبيشبهك شويه actually he does. وقت اللي بتفوت على راس بعلبك وبيتاهلوا فيك ويا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بيقولوا شي 20 مره، لانه بس تفوت على ضيعتهم بتفوت على قلبهم. I'm enjoying my time. Thank you for the support, thank you for the love. برمنا 3-4 محلات وهلا مكفيين. وفيني اقول انه بتسوق كثير منيح، يعني اذا بدنا بنعمل كومباريزن مع كل العالم اللي سوقوا فيها هي السفره بتسوق كثير منيح. وعندها AMG. ما هي معروفه المراه بتسوق احسن من الرجال، اوكي؟ نحن we've got more patience يعني، اوكي؟ I don't agree. الإحساس غريب، شتي بس شوب، كتير شتي بس كتير شوب، بعدنا بالصيفية وما هديت من على بكرة، بس مثل ما كانوا يقولوا أجدادنا الشتي كله بركة. بوتس، هات، صرت استرالي اصيل. Thank you. Very Australian, no problem. يلا منكفي. هيك بطلت عيش شمسية. And now I'm singing in the rain without an umbrella. Thank you so much. ولو يا هلا. قد ايه صار لك هون انت باستراليا؟ صار لي 62 سنة. 62 سنة. بداون تاون سيدني. داون تاون سيدني. مدير الارب بانك فيري براودلي. وطلعوا بس انا كنت على بالي اول شيء اعرفكم عن مستر جو يلي مستر جو رزق يلي كثير يعني اشهر من ان يعرف، بس الهدايا اللي بيهديهم بالبنك جايين من لبنان، زيت زيتون وصابون شيء بيفتح القلب، جايين من 15,000 كيلومتر 19 ساعة طيارة،
بكل فخر وعربيتها كثير حلوه وعم خلينا اياك يا هلا تعرفت عليك. اهلا وسهلا فيك، خلينا اياك Thank you so والله much. يقويك، خلينا اياك. Thank you. Cheers. Beautiful. يعني بيعيشكم جو لبنان، البيوت القديمه، المندلون، الثلاث شبابيك، الخضار. مش احلى بلد بالعالم؟ احسن بلد. Beautiful country. مرحبا مرحبا. اسمي إبراهيم. جيت على أستراليا بعد حرب تموز. جيت as a nurse. I was a student. I studied and I graduated. I worked كنurse. بعدين I didn't like it and I opened a small cafe in Newtown in Sydney. بعدين the cafe did well after 2 years and then I decided what I really wanted to do is open a modern Middle Eastern restaurant. So finally I opened Noor and then Noor has been operating now for 5 years. In between I opened another cafe and now I'm opening a charcoal chicken restaurant. When I entered my kitchen rules, obviously I entered it because I love cooking. That's why I'm in hospitality. I entered it and I didn't really cook much, but I entered it and I gave it everything that I have. And then alhamdulillah ya Rab, I came finalist, so I came second. I was in the grand final, I came second. And then it was the best thing I've ever done. It was a good learning experience. I became, 2 minutes of fame I got for probably a year or a year and a half. And it also changed my business and changed my future because now I'm very recognizable and then everybody comes to see me at the restaurant, which has been amazing as well. I also encourage everyone that comes to Australia to give it everything they have. Don't take things for granted. Work hard, it always pays off. And be passionate about what you do because it's always what's going to pay off the most. People think you come to Australia and you pick money off tree. There is no such thing. You come here and you work your ass off. You do things that you never do in Lebanon and you work very hard to get to what you want. There's one thing you need to do is work hard and give it everything that you have, which is what I've done. And I encourage everyone to do the same. You don't eat no onion and no garlic. Oh my God. Lebanese food, you know, huh? we'll manage. وقفي مع العلين بياخد بريك وبفرجيكم طاوله بتعقد لانه ام شو راح ياكل اكل بيصط. He's really struggling. He's like, no garlic. He's like, onion, it's okay. Like, no garlic. Middle Eastern, you know, huh? We love the onion and garlic. Okay, yeah. Whatever you got. عم جرب نلاقي حل بس انا اكيد رح نلاقي حل. شيل الورقه كلها سوا، بلش حك راسه، رجع على المدرسه، رح اعمل له فحص بعد شوي. مودرن ميدل ايسترن كويزين، صحون كتير حلوين، فاين دايننج كواليتي، واللي عم تشوفوه هون هو تراتور، بندوره، كأنكم رايحين على مدينة الملاهي. نازلين بالنزلة وعم حس بالاسيديتي تبع التراتور وفجأة بتبلش الطلعة وبتفقع على البندورية تطلع كل السويتنس اللي بقلب التمر. ميدل ايسترن فليفرز، ميدل ايسترن فريشنس، تاتش اوف بيرفكشن. بس عندكم بالمطبخ شيف لبناني، شيف عراقي وشيف مغربي بيطلع عجايب. واو، طعمة الخيارة، طعمة شنكليش، ريحة الدل مش معقول. فيها American aromas of dill pickle، فيها richness of the land of Lebanon، فيها gourmet know-how of Michelin restaurant. pumpkin شيش برك، كمان صحن كتير حلو، غني بالسنوبر، يوغورت. كوكت الدنتي، قرشة العجينة، فقعة البومكن، اسيديتي تبع اللبن. ليتس تيك بريك ونرجع نبلش من الاول. صرت عامل ميشلان ستار ريستورانتس اول اوفر ذا وورلد، بارم الدنيا تاكل اكل طيب. هيدا الاكل من الاروع اللي بيقدر يكون على الليفل اوف ستارد ريستورانت.
اللي اكلته اليوم عشيه منه اكل لبناني، منه اكل ميديترينيان، اكل كتير مهم، فيه تفكير، فيه ذكاء، فيه فليفرز، فيه كيمستري، فيه ساينس، فيه فخر لشخص لبناني، لكونسبت لبناني، وواضح انه بيستاهل الاورد. انا زعلان كيف ما اخذ نمبر 1. Welcome to Six Head. I'm Bradley Michael. Originally, my family are from Mizara and Tripoli, out of Lebanon. Born in South Africa, moved to Australia 20 years ago and started a restaurant chain. I built 58 restaurants in Australia. We're opening in Dubai. We're hoping to open in London. We're in South Africa. I want to open in Beirut. أنا ميشيل بوملحم من عمار، بشتغل مع برادلي مايكو بسي جراس especially Six Head. So we run our own in-house dry age program. We took about 8 months to source the best meat from Australia. Anything from 2 weeks to 8 weeks. Loads of love, loads of passion goes into it. We serve it on a grill that's custom built for seagrass. Our grillers go through an 8 to 10 week grill program. So it's the best of the best. انا بس عم زحت ايدي وطلعوا القصة. شقفة لحمة سوبر دوبر جوسي، الفات مزبوط، يعني اللحمة بتتاكل مثل ما هي بالايدين، ما بدها ملح، ما بدها بهار، ما بدها صوص، ما بدها بيانيز، ما بدها شيء، اللحمة الطيبة بتتاكل هيك. زبدة unbelievable. simply butter اللي عم تطلعوا قدامكم هو زبدة، الفات بيدوب مثل الزبدة، اللحمة ما بدها ابدا واحد تنعلق، طلع unbelievable, super juicy, intensely flavorful, no salt, no pepper, no nothing, just love and enjoyment. This is for me. هيك بخلص نهاري الثالث بسيدني، مش عم لحق، ضحكة ما عم تروح عن وجهي، emotional, happy, excited. Oh my god. Good night and I'll see you tomorrow. بعد عندي شقفة لحمة كتير كبيرة إذا خلصنا.